أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا يا حبيبي، قرة عيني بك يا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمد رسول الله. قرة عيني بك يا رسول الله. اللهم متعني حي على الصلاة حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حي على الصلاة حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حي على الفلاح فلا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله اللهم رب هذه الدعوة التامة الصلاة القائمة آت سيدنا ومولانا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعث مقاما محمودا الذي وعدته واجعلنا في شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صلاة والسلام على رسول الله.